اهلا وسهلا. اليوم غادي نشاركو معكم الكيكه العاديه بحجم عائلي، كتجي زوينه وسهله في التحضير واهم حاجه اقتصاديه، ما فيهاش مقادير بزاف. وغادي نشاركو معكم قطيعه ديال الكسكسو ديال نهار الجمعه، وكل شيء غادي نشاركو معكم في هذا الفيديو هذا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ما تنساوناش لايكاتكم وخليكم معنا ان شاء الله. ندوزو ان شاء الله للوصفه ديالنا وخليكم معنا وفرجه ممتعه. وبسم الله. اول حاجه البنات، هنا غادي ناخذوا 3 ديال البيضات حجم متوسطين، فاذا كانوا عندكم بيض كبير ديروا غير جوج بيضات. هنا انا كانوا عندي شويه صغار فدرت 3 ديال البيضات. من بعد كنزيدوا واحد كاس ديال السكر ديال العنبه، كنخلطوا مزيان بالفوي هكا بالفوي. تقدروا ديروا كلشي في الطحانه، طحنوا كلشي في خطره واحده، راه حتى هو كيجي يعني كتنجح فيها الوصفه. انا معتمده دائما كنخلط كلشي هكا بالفوي، وكتصدق كيكه كيما جات كتجي، يعني المهم كتصدق الكيكه. يعني ما كاينش الفرق ما بين ميكسور ولا بخلاط هكا يدوي وصافي. كيما شفتوا معايا درت حليب، درت كاس ديال الحليب. ما يكونش في الثلاجه البنات، حتى الا كان عندكم في الثلاجه جبدوه ساعه من قبل باش يسخن، حيت ضروري راه اي حاجه توقعوا هذه لكم الكيكه ديالكم. فمن احسن وجدوا كلشي هكا إلا كان عندكم بيض ولا الحليب في الثلاجه، جبدوه يعني ساعه قبل ولا 2 سوايع، حطوه على ما تساليو شغلكم كامل وديروا الكيكه ديالكم صافي. المهم كما شفتوا معايا درت كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، خلط مزيان دوك المقادير في الاول. ومن بعد البنات درت الدقيق، درت هنايا كاس الاول، زدت كاس الثاني، زدت نص اخر، المهم 2 كيسان ونص ديال الدقيق. من بعد كنديروا واحد 3 الساشيات من خميره الحلويات. بالنسبه للخميره الا درتو 2 بيضات ديروا غير جوج من اكياس ديال الخميره. درتو 3 البيضات ديروا 3. المهم الخميره على حسب البيض شحال درتو ديال البيض. المهم صافي درت حكت شويه د الحامض كنكهات. تقدروا تعوضوها البنات بالفاني. بالنسبه للحليب ما كانش عندكم البنات الحليب ديروا دانون، ما كانش عندكم دانون ديروا عصير ديال البرتقال، ما كانش كاع عندكم هادشي كامل ديروا غير الماء، كاس ديال الماء عصروا فيه شويه د الحامض وهانتوما درتو كيكه ديالكم. والبنات في التالي منين درت الدقيق صافي ساليت، درت واحد المعلقه ديال الخل، راه باينه لكم في الفيديو معلقه كبيره ديال الخل صافي. المهم صافي هذا هو القوام ديال الكيك كما شفتوا معايا. درت خديت هذا المول العادي ودهنته بالزبده ورشيت عليه الدقيق وكبيت عليه الخليط ديالي ديريكت. بالنسبه للفران انا ما كنشعلش عليه حتى كنكب الخليط ديالي في المول وندخل الكيكه ديالي الفران. عاد كنشعل الفران، ضروري الكيكه عاديه كتجي في الفران كيكون بارد. المهم صافي من بعد ما كطيب هانتوما شوفوا كيفاش جات محمره البنات غزاله. بالنسبه لك البنات الفوق قبل ما ندخل الطيب درت داك المكسرات، انا كانوا عندي يعني مطحونين فيها البنات الكركاع، فيه اللوز، فيه الكاوكاو، فيه الجنجلان، تمر، اكاجو، كانوا عندي مطحونين كاملين. المهم قلت نستغلهم، رشيت من الفوق هكا واحد الكميه لا باس بها من الفوق. ما كانش عندكم البنات نتوما هاد الخلطه، بالمستحيل غادي يكون عندكم هاد الخلطه. خذوا غير الكركاع والكاوكاو واللوز، قطعوه هكا بواحد السكين، رمشوه صافي ورشوه من الفوق. ما كانش عندكم كاع رشوا شويه الشوكولاته. كذلك ما كانش عندكم الشوكولاط ديروا كيكه عاديه، طيبوها عادي ودهنوها من الطيب التالي، دهنوا بالكونفيتير ورشوا عليها الكوك صافي. هانتوما زينتو بشي حاجه بسيطه صافي. هانتوما البنات من بعد ما طابات كنحيدها، انا حيتها باقيه عاد سخونه حيت كنت مزروبه. اليوم ان شاء الله غادي عند لوسي للدار ديالو. المهم قلت ما نمشيش بيدي خاويه، ندير معايا شي حاجه، ندير معايا شي كيكه نديها معايا. المهم مشيت بيدي خاويه وصافي. المهم البنات فوق الكيكه درت داك الكرامي كان عندي في الثلاجه، دوبت واحد شويه زينت به هكا من الفوق وزينتو، زدت عليه واحد شويه داك صوص كرامي ديال الكلاص راني وريته لكم، زينتو كذلك حتى هو كامل الفوق. ايوا صافي هانتوما كيكه كيفاش جات ما شاء الله غزاله. وهنا غطيتها صراحه واخا كمشتو معايا راها باقيه سخونه، ديتها سخونه. المهم في اخر لحظه درتها حيت ما كناش عواني غادي نمشيو هذا النهار. المهم حتى اللي عرفت بلي غادي نمشيو نط في الساعه وجدتها في الساعه درتها. ايوا المهم هانتوما داكشي اللي كتب الله. كيما قلت لكم البنات داكشي اللي كتب الله ديناه معنا. في الحقيقه راهنا ما كانوش خبرهم الا غادي نجيو، كنا دايرين زعما عوالين نديرو داك الكسكسو في الدار حيت نهار الجمعه كنديرو اغلبيه كنديرو في نهار الجمعه الكسكسو.
بعض المرات وصافي اللي كنعكزوا عليه ولا كنكونوا عندنا شي شغل ولا شي حاجه اللي ما كنديروش الدار، وفي التالي قلنا علاش ما نمشيوش عندهم ونعمروا عليها الدار ودينا كسكسو ديالنا، دينا كلشي داكشي اللي كنا غادي نديرو في الدار دينا تماك ودرنا نصبنا تماك طيبنا تماك، والمهم دوزنا واحد العشيه صراحه زوينه بالضحك، تجمعنا حيت مده ما تجمعنا من العرس ما تجمعنا هكا فشي حاجه. وقلنا هذه فرصه بعدا بنا نتجامع ويدوز واحد العشيه زوينه وواحد الوقيته زوينه وصافي دوز الوقت. مرت لوسي دارت اتاي وحطاتو. المهم هنايا البنات هانتوما شاركت معكم صافي بعض المقاطع بعض الاجواء وصافي البنات ديال الخريجه ديالنا عند لوسي. المهم هنايا شديت الكيكه البنات ديريكت قطعتها وحطيتها هكا في الطبيصات هكا، قلت ضروري ما نحطوا هاد الكيكه ديالنا مع واحد الكويساتاي، وعرفتو في هاد البرد خصو غير هاد الكويساتي الصراحه. صافي المهم كلنا ديك الكيكه كاع عجبتهم صراحه، جات هشيشه البنات واحد الكيكه جات هشيشه ما شاء الله. شوفوا كيكه ديال الزربه ديما كتصدق زوينه البنات والله العظيم، التجربه ديالي حاجه ملي كديريها بالزربه يعني فيسا ما كديري لها لا زواق لا حتى حاجه، عرفتو كتجي حلوه وزوينه. اما حاجه اللي كديري لها الشان وديري لها البلان وهذه راه ما كتصدقش. انا بالتجربه ديالي قولوا نتاتوما واش يعني عندكم نفس الفكره ولا لا. وبعض المرات البنات العكس، بعض المرات كتكوني عواله الكيكه وكتديريها بالزربه وما كتصدقش عاود، راه ماشي غادي نقول لكم لا راه ديما كتصدق لي الكيكه وكتصدق زوينه، يعني بعض المرات كتضيع ولا شي حاجه، يعني ما كنقولش لا البنات راه كاين بعض المرات كتصدق لك الحاجه وبعض المرات راه بعض المرات ما كتصدقش ديك الحاجه، ما عرفتش كتكوني نسيتي شي حاجه ولا غلطتي في شي حاجه، يعني بلا ما غاديش يقولك لا ديما كتصدق لي الحاجه ما غاديش نكر عليكم ولا شي. صافي البنات انا هنايا سكسو دات واحد التفويره ورشت المهم حيداتو باش المهم هكا دير له شويه د الماء وصافي. المهم هانتوما درت الخضيره هنا كانت دارت غير الكرم وصافي والقزبر، كانت مازال خلاتها تخيزو ولفتها هكا خليتهم حتى التالي حيت فيسا كيطيبوا صافي. حتى التالي دارتهم كيما شفتوا كلشي البنات هكا عشوائي كلشي مخلط ما عندنا لا زواق لا حتى حاجه، داكشي عادي وطبيعي، داكشي على طبيعته صافي البنات. المهم قلت غير نشاركو معكم وصافي. المهم غير باش ما نغبرش عليكم صراحه انا هنايا ما كنتش دايره نصور، هي صراحه كنت صورت غير ريلز وصافي، نحط غير شي ريلز هكا صافي للبنات. في التالي ما شفت عندي يعني نطول بزاف قلت ارا نردو فيديو عادي وصافي، واخا كيبان لكم شويه فيديو مقلوب يعني ما كنتش مصوره على حساب اليوتيوب، كنت عواله اصلا داك النهار نصور. في التالي بان لي انني نصور وقلت علاش لا ما نصورش حتى البنات اللي كيتبعوني في اليوتيوب نصور لهم هكا فلوق، هذا نصور لهم هذا الفلوق ديال هذا النهار وصافي ديال نهار الجمعه. هنا البنات صافي اخر تفويره ديال الكسكسو. هنايا حتى التالي درنا الجلبانه خليناها حتى التالي حيت الجلبانه غير ديال الباكيه ديال الفريغو يعني كتكون في ساعه كطيب هذيك وصافي ماشي طريه زعما ديال اللي كتكون بالقشور صافي درناها. في التالي عرفت واش الكسكسو البنات الطعام ديال الجلبانه عرفت شحال كيجيبني والله العظيم جربوا كيجي بنين البنات الطعام ديال الجلبانه. المهم كيجي صراحه زوين. صافي المهم هنايا نتوما الدجاج طاب وحيداتو غادي تقول البنات بلاستيك ماشي صحي غير غطيناه حيت راكو عارفين دار لوسي ما عندوش يعني كلشي يعني داك يلاه دار العرس يعني شي حاجه عنده حاجه ما عندوش يلاه عاد كيشري حاجه بحاجه. صافي المهم غطينا غير ما عندوش سلوفان ولا غطينا بلاستيك وصافي غير ديك الدقيقه على من يطيب الخضره ونقليو داك الدجاج. وفي الحقيقه بالنسبه للمواعن شرات تبارك الله شرا كلشي قبل العرس يعني بالنسبه للمواعن ديال الكوزينه ولا المواعن ديال الدار المهم الزاج ديال الدار كامل شرا تبارك الله كلشي قبل العرس. المهم غير بعض شي حويجات هكا قلالين اللي باقي له خلاهم حتى مور العرس يبقى يشريهم شويه مره يبقى يشري يخطف حاجه. بدا من دابا شويه الله عاد كيف داروا العرس وراكو عارفين غادي تكون يعني حاجه بحاجه داكشي كيتمشى مع الوقت بلا ما يخطف حاجه بحاجه. وانا درت واحد شويه ديال السمن المهم في داك الكسكسو وخلطاتو هكا بيديها شوف يديها تحرقو حيت كان كسكسو كان سخون. هنا قالت لي شنو بغيتي ليا قلت لها شنو بغيتي فيا بغيتي لي الخدمه بغيتي تصور. صافي هنا كيما شفتوا معايا الدجاج بدينا قليناه الهيره كانت وجدت البيض مسلوق باش تزينوا من الفوق. المهم نتوما درت لكم فيديو بسيط البنات قبلوا على الفيديو صافي. كما قلت لكم ما كنتش دايره نعوله نحط لكم هذا الفيديو في اليوتيوب، كنت مصوره غير حساب الريلز وصافي قلت لهم نحط لهم شي قصه للبنات في شي ريلز راه بعض البنات كيعجبوهم دوك القصص اللي كنحط لهم قلت نحط لهم غير ريلز وصافي. وفي التالي حيت راكم عارفين البنات ما كنلقاش صراحه الحماس ما كنلقاش تفاعلات في الفيديو داكشي ما كنبغيش نحط هكا في اليوتيوب. وكما قلت لكم
راكم عارفين اليوتيوب كيخصو فيديو طويل، اما بالنسبه للريلز ساهل. الريلز يعني ما في ساكن مونطي في ساك. بالنسبه لليوتيوب لا، كتديري فيديو طويل وكتهضري فيه وكيشد الوقت بزاف. البنات عرفتو في المونتاج كيشد الوقت بزاف، وفيه هكا على الاقل من 10 دقائق الفوق. ومهم داكشي كيدير الوقت والمونتاج وبزاف. وكاع داكشي ماشي مهم زعما ندير فيديو ولا شي حاجه اغلبيه ما كنلقاش تفاعلات في الفيديو. هذاك الشيء هو اللي كيخليني انني نفشل باش ما نصورش في اليوتيوب. ملي ما كنلقاش المشاهدات ولا وكتلقاي بعض الفيديو فيه مشاهده وما كتلقايش فيه اللايكات، ولا يعني الحماس ما كاينش باش انني نكون هكا محمسه نصور لكم في اليوتيوب. يعني ما كنلقاش تفاعلات. هذاك الشيء باش انني كنعكاز نصور دابا في اليوتيوب بزاف. ايوا هنا حتى التعريف فكرت قلت صافي نكمل ندير شي فلوق وصافي نكمل. ومهم اني خططت لكم بعض الاجواء وصافي. المهم ديروا تفاعلوا شويه مع الفيديوهات ديالي، وغادي نبقى نحط لكم ان شاء الله. شوفوا ما كنلقاش تفاعلات، الا لقيت تفاعلات غادي نبقى نحط لكم فيديوهات زوينين فلوغات كلشي. راه ملي كتلقاي تفاعلات في الفيديو راه كيبان لك اشنو تصوري، كيبان لك اشنو ديري، كتحمسي ديري داك الفيديو تصوري. بصح ملي ما كتلقايش تفاعلات كلشي كيمشي لك من الراس. يعني كتقولي حيد عليا ما كاينش تفاعلات، علاش غادي نضيع انا وقتي في الفيديو؟ علاش انا نضيع وقتي في نبقى نصور ونبقى نفكر اشنو نحط فيديو اخر واش هادي؟ يعني ما كنلقاش تفاعلات. يعني ملي كتلقاي تفاعل في الفيديو كتلقاي الناس يعني حطيتي الفيديو في يعني في ساعته تشاف بزاف، والناس عجبوهم وكومونتيرات بزاف ولايكات بزاف. راه كتحمسي والله العظيم كتحمسي تنوضي تصوري باش تحطي لا غد لي فيديو اخر. ايوا المهم البنات ها نتوما كيما شفتوا معايا درنا اختيارات كلشي حطاتو هكا عشوائي. البنات راه الكسكسو راه ما فيش عاد الزواق تزوقي هكا الخضره حطيو صافي وهكا كلشي عشوائي وصافي كلشي غادي يتكال. ايوا درت هنايا درنا داك الكروم. حقا ما عنديش معاه بزاف الكسكسو ولكن لوسي كيعجبها. ايوا درنا شويه دفايه من الفوق والزيتون. عفوا قلت لكم الزيتون اللوز رشاتو من الفوق. ايوا البيض هكا دوراتو تبارك الله. شوفوا القصيه راه كبيره تبارك الله، راه ياكلوا فيها 10 ديال الناس. راه كي كتبان في الفيديو يعني ما كتبانش في الفيديو كبيره، بصح تبارك الله البنات راه هاد القصعه راه كبيره، راه الحجم كبير تبارك الله. راه ماشي غير 10 الناس ياكلوها، اكثر من 10 غادي ياكلوا في هاد القصيعه هذه تبارك الله. ايوا صافي خدات شويه التمر كان تماك وقالت لك حتى هي خلينا نديروا عاشوره. منين رشت التمر قالت لك صافي قصعه ديال العاشوره. وهانتوما اللي بغى يجي معايا ياكل من هذه القصعه مرحبا به والف مرحبا تبارك الله. راه قصعه كبيره تبارك الله. يا ولا شهينا شي واحد يسمح لينا ولا تشهات شي وحده كسكسو تجي عندي مرحبا بها، ندير لها كسكسو اي حاجه تشهات نديرها لها. علاش لا؟ على راسي وعينينا. ايوا البنات هذا هو الفيديو هنا غادي يوقف. خليتكم على خير، مسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.